بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الهادي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. مع حضراتكم دكتور حسن عبادي من قناة علاجك من الطبيعة. هنتكلم النهاردة عن مشكلة بيتأثر بها كثير من الناس المتزوجين، سواء حديثا أو اللي لهم فترة، خصوصا الشباب المتزوج حديثا. المشكلة دي عبارة عن تأخر الإنجاب. تأخر الإنجاب عندنا بالنسبة للطرفين الزوج والزوجة. بالنسبة للزوجة دي هتتابع مع طبيب نساء وهو أخصائي، وهو اللي هيعرف لو كان في أسباب تمنع الحمل، دي هيعرفها هو ويشخصها ويكتب علاج. نبص احنا بقى على الزوج. في أسباب كتير بتأخر الإنجاب وتؤخر التلقيح، هنتناولها تباعا ونشوف ايه هي الأسباب دي ونشوف نعالجها ازاي. أول حاجة بالنسبة للزوج بنعمل تحليل للسائل المنوي، ونلاحظ 4 حاجات في التحليل، 4 أشياء مهمين نلاحظهم في التحليل. أول حاجة عدد الحيوانات المنوية، وجود صديد، وجود حيوانات منوية مشوهة، وحركة الحيوانات المنوية. المشكلة الأصعب في ال4 أشياء دول اللي هي وجود صديد. وجود صديد معناه وجود التهاب بكتيري في السائل المنوي، مما يؤدي إلى قتل الحيوانات المنوية أو حدوث تشوهات، بيسبب حدوث تشوهات في الحيوانات المنوية. نمسك جزء. الجزء الأول بالنسبة لعدد الحيوانات المنوية، هو احنا عايزين حيوان منوي واحد يكفي لتلقيح البويضة وحدوث الحمل. ده اللي بيحصل، حدوث الحمل بحيوان منوي واحد. لكن منظمة الصحة العالمية قالت ان اقل نسبة يكون عندي عشان اختار منها واحد بس تكون 40 مليون حيوان منوي. العدد 40 مليون. ال40 مليون دول هحتاج منهم واحد بس اللي هو هيمشي الرحلة بتاعته لحد ما يوصل قناة فالوب ويلقح البويضة ويحدث الحمل. الجزئية الثانية وجود الصديد. زي ما قلت لحضراتكم، وجود الصديد معناها التهاب بكتيري، والتهاب البكتيري معناها بيؤدي إلى قتل الحيوانات المنوية أو يحدث بها تشوهات، وفي كلتا الحالتين بتبقى عدد وملوش لازمة. بالنسبة للتشوهات هناخد بالنا من نسبة الحيوانات المنوية المشوهة في التحليل بتظهر. الجزئية الرابعة اللي هي حركة الحيوانات المنوية. حركة الحيوانات المنوية مهمة جدا. عشان الحيوان المنوي ياخد وقته ويقدر يوصل فلازم يكون حركته قوية. يعني المطلوب مني ان يكون حركة الحيوان المنوي في اول ساعة حوالي 60% فما اكثر، مش اقل من 60%. 60% في الساعة الاولى، وبتتقسم الساعة الأولى والساعة الثانية، وفي الحيوانات اللي مش بتتحرك خالص، وفي الحيوانات البطيئة، وفي الحيوانات السريعة. احنا خلينا في الحيوانات السريعة، عايزين سرعتها تكون 60%. نعالج الصديد ازاي؟ اللي هو سبب المشكلة الأساسي اللي هو ممكن يعمل لي مشاكل كتير. نعالج الصديد ان احنا بنعمل مزرعة للسائل المنوي، بتاخد معايا 3 أيام أو 4 أيام في المعمل. دي بتوضح لي نوع المضاد الحيوي الذي يستطيع قتل البكتيريا المسببة للصديد وتشوهات وقتل الحيوان المنوي. يبقى بعمل مزرعة
بعد ما عملت تحليل عادي أعمل مزرعة لو وجود صديد عشان أحدد نوع المضاد الحيوي اللي أعالج بيه الصديد اللي موجود عندي والبكتيريا المسببة لالتهاب في السائل المنوي. بعد علاج الصديد ببدأ في تخليق حيوانات منوية جديدة، وهنقول لحضراتكم التركيبة والمواد العشبية والطبيعية اللي هي بتساعد على زيادة أعداد الحيوانات المنوية. أنا مش عايز عندي يكون في صديد ويكون عندي 100 مليون، ووجود صديد هيعمل لي تشوهات وهيقتل الحيوان المنوي، إذا ملوش لازمة العدد ده كله. لا، أنا عايز 40 مليون يكون حيوانات منوية صحيحة، والحركة في أول ساعة تكون 60%. إن شاء الله بيحدث التلقيح ومن ثم يحدث الحمل. زيادة الحيوانات المنوية عشان أعالج بيها الفرق اللي هو مشوه واللي هو ميت، هجيب نص كيلو عسل نحل جبلي وأضيف عليه 5 جرام حبوب لقاح، وأضيف عليه 5 جرام طلع نخيل، وأضيف 10 جرام غذاء ملكات النحل، وأضيف عليه 2 ملعقة حب الرشاد، وأضيف 5 جرام من نبات الجنسنج، ونص ملعقة زيت جنين القمح. هنقول التركيبة مرة تانية. نص كيلو عسل نحل جبلي، احنا هنختار نص كيلو عشان تبقى الكميات اللي هنضيفها مركزة، لاني انا عايز عندي زيادة في عدد الحيوانات المنوية، فلازم التركيبة تبقى مركزة. نص كيلو عسل نحل جبلي، 5 جرام حبوب لقاح، 5 جرام ضلع نخيل، 10 جرام غذاء ملكات نحل، 2 ملعقة حب الرشاد مطحون، و5 جرام جنسنج، ونص ملعقة زيت جنين القمح. هنخلط المقادير دي جيدا بملعقة خشبية أو بلاستيكية، وهناخد جرعتها هتبقى 2 ملعقة على كوب حليب أو كوب ماء دافي على الريق، ونفس الجرعة 2 ملعقة كبيرة على كوب حليب أو كوب ماء دافي قبل النوم بعد العشاء بساعتين، بحيث المعدة تبقى فاضية ويحصل امتصاص لكل المكونات اللي أنا عاملها دي. وهناخد كمان حاجة من الصيدلية، هناخد فيتامين ه 1000 ملي جرام. 1000 ملي جرام ده هيساعدني على الحركة، هيساعدني على حركة الحيوانات المنوية إنها تزيد. طب بالنسبة للأغذية بقى اللي هتساعدني في تكوين حيوانات منوية جديدة، الأسماك غنية طبعا بالفوسفور والمعادن والفيتامينات، هتنفعني في تخليق حيوانات منوية جديدة. الحمص من الأشياء الجيدة جدا في عملية الخصوبة. الخضروات زي الجرجير والسبانخ والبقدونس والشبت، كل دي حاجات بتسبب زيادة في عدد الحيوانات المنوية الجديدة. قبل ما ننسى عايزين نشوف أسباب ضعف الحركة. أسباب ضعف الحركة احنا قلنا التهاب بكتيري بيسبب مشاكل عندي وبيخلي جزء من الحيوانات المنوية مشوه وبيموت الجزء الثاني، وعملنا مزرعة وقلنا هنحدد بناء عليها نوع المضاد الحيوي القاتل لهذا الميكروب. في برضو أسباب تانية لازم نذكرها عشان تبقى عندي الصورة كاملة. الاضطرابات الهرمونية، يعني في الزوج لو هرمون اللبن البرولاكتين، هرمون البرولاكتين لو زايد هتلاقي فيه ضعف في حركة الحيوانات المنوية. هرمون الذكورة تستوستيرون لو هو منخفض هيبقى فيه ضعف في حركة الحيوانات المنوية.
هرمونات الأنوثة لو زيادة هيبقى في ضعف عندي في حركة الحيوانات المنوية. الفوليكل ستيموليتنج هرمون FSH لو قليل في الراجل هنلاقي في ضعف في حركة الحيوانات المنوية. لو في خلل في هرمونات الغدة الدرقية T3 و T4 هنلاقي برضو في ضعف في حركة الحيوانات المنوية. وفي سبب مهم جدا، وجود دوالي الخصية بيعمل قلة في حركة الحيوانات المنوية وبيؤثر عليها. وأخيرا لزوجة السائل المنوي الذي يحتوي على الحيوانات المنوية. الحيوانات المنوية دي بتبقى موجودة في السائل ده لو لزج بيبقى صعب على الحيوان المنوي ان هو ياخد الحركة المطلوبة ويوصل ل60% في الساعة الأولى، فما بيقدرش يكمل الرحلة وبالتالي ما بيحدثش التلقيح. الأسباب دي لازم نحطها قيد الاعتبار وناخد بالنا منها كويس. احنا عملنا كده الفيديو وشرحنا أسباب تأخر الإنجاب، احنا ذكرناها قبل كده بس النهاردة هنقولها باستفاضة. عرفنا أسبابها وعرفنا هنقسمها ازاي ونعالج كل حاجة ازاي، وعرفنا التركيبة اللي بتستخدم في زيادة عدد الحيوانات المنوية، وعرفنا الأغذية والنباتات والخضروات اللي بتستخدم في زيادة العدد.